أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كنت أذكر في الخطب قبل الجلسة في ألمانيا سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وذكرت لكم حادثة الإفك أيضا. يقول عنها سيدنا المسيح الموعود عليه السلام من صفات الله تعالى أنه يلغي نبوءات الوعيد بالتوبة والاستغفار والدعاء والصدقة. كذلك علم الإنسان أيضا الأخلاق نفسها، كما يثبت من القرآن الكريم والحديث الشريف أن التهمة التي ألصقها المنافقون بالسيدة عائشة رضي الله عنها بمحض خبث طويتهم اشترك في بيانها بعض الصحابة البسطاء أيضا، وكان منهم صحابي يأكل على مائدة أبي بكر رضي الله عنه صباحا مساء، فحلف أبو بكر على خطأ صدر من هذا الصحابي، وعاهد على سبيل الوعيد بأنه لن يطعمه أبدا عقوبة على خطئه غير المبرر. فنزلت الآية وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. عندها تراجع أبو بكر رضي الله عنه عن وعيده هذا وبدأ يطعمه كسابق عهده. فمن أخلاق الإسلام أن المرأة إذا عاهد على سبيل الوعيد فإن رجوعه عن عهده يعد من حسن الأخلاق. فمثلا لو أقسم أحد أنه سيضرب خادمه 50 ضربة بالنعل لكان العفو عنه نتيجة توبته وتضرعه سنة الإسلام ليتحقق التخلق بأخلاق الله. ولكن لا يجوز إخلاف الوعد، لأن الوعد وليس الوعيد كان عنه مسؤولا. لقد أورد حضرة صاحب زادة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في سيرة خاتم النبيين حادثة الإفك في ضوء رواية البخاري، فيقول عنها: هذه الرواية في هذه المسألة هي الأكثر تفصيلا وترابطا من جميع الروايات، وما ورد في روايات الرواة الآخرين بشكل متفرق اجتمع في هذه الرواية بشكل موحد. بالإضافة إلى ذلك تلقي هذه الرواية ضوءا بصيرا على الحياة العائلية للنبي صلى الله عليه وسلم لا يمكن لأي مؤرخ تجاهله. ومن حيث الصحة أيضا تحوز هذه الرواية أعلى مرتبة لا يمكن أن يتطرق إليها الشك. يجب التأمل كم كانت الفتنة التي أثارها المنافقون خطيرة. لم يكن الهدف مجرد الهجوم على عفة امرأة طاهرة وتقية للغاية وورعة، بل كان الغرض الأكبر هو تدمير شرف مؤسس الإسلام المقدس مباشرة، وإحداث زلزال خطير في المجتمع الإسلامي. وقد نشر المنافقون هذه الدعاية القذرة والدنيئة بطريقة جعلت بعض المسلمين البسطاء الصادقين يقعون في فخ خداعهم. ومن بين هؤلاء الناس ذكر بشكل خاص اسم حسان بن ثابت الشاعر رضي الله عنه، وحمنة بنت جحش أخت زينب بن جحش، ومصطح بن أثاثة. لكن من كمال أخلاق السيدة عائشة رضي الله عنها أنها
سامحتهم جميعا ولم تحمل في قلبها أي ضغينة تجاههم. فقد ورد في رواية أنه بعد ذلك كلما جاء حسان بن ثابت لزيارة السيدة عائشة استقبلته برحابة صدر. في إحدى المرات عندما جاء لزيارتها كان عندها مسلم آخر أيضا اسمه مسروق، فقال لها متعجبا: هل تسمحين له بالحضور عندك؟ فأجابت السيدة عائشة: دعه، فقد ابتلي المسكين بمصيبة في عينيه، أليس هذا عذابا كافيا؟ فكان قد أصيب بمرض في عينيه. ثم إنني لا أستطيع أن أنسى أن حسانا كان ينظم الشعر في تأييد النبي صلى الله عليه وسلم ضد الكفار، فأذن لحسان ودخل وجلس وأنشد هذا الشعر في مدح السيدة عائشة رضي الله عنها: حصان رزان ما تزن بريبة، وتصبح غرثا من لحوم الغوافل. أي إنها سيدة عفيفة طاهرة وصاحبة عقل وحكمة، ومكانتها أعلى من موضع الشك والريبة، وهي لا تأكل لحوم الغافلات البريئات، أي لا تتهمهن ولا تغتابهن. فلما سمعت السيدة عائشة رضي الله عنها هذا الشعر قالت: ولكن أنت، وفي رواية أخرى: لست كذلك، أي ما حالك أنت، لم تثبت أنك صاحب هذه الفضيلة، أي أنك شاركت في توجيه الاتهام ضدي وأنا بريئة. الجدير بالملاحظة معرفة المستشرق ميور باللغة العربية أو تعصبه، حيث كتب معنى هذا الشعر غلطا تماما ومخالفا لقواعد اللغة العربية، قائلا إن حسانا مدح جسد عائشة الناعم، فردت عليه عائشة بمزاح ساخر من سمنته. لقد ارتكب ميور أخطاء فاحشة أخرى أيضا في سرد هذه القصة، فكتب مثلا أن صفوان وعائشة رضي الله عنهما لم يتمكنا من الوصول إلى الجيش في الطريق ودخلا المدينة علنا لاحقا، مع أن هذا خطأ تماما ولا أساس له مطلقا، لأنه ثبت باتفاق الحديث والتاريخ أن صفوان والسيدة عائشة كانا قد لحقا بالجيش الإسلامي في الطريق خلال ساعات. ولكن من المهم أن ميور اعترف ببراءة السيدة عائشة رضي الله عنها فيما يتعلق بالاتهام الأصلي، فكتب: حياة عائشة قبل هذه الحادثة وبعدها تدل على أنها كانت بريئة من الاتهام، مع أن هذا الاتهام قد ثبت عقلا ونقلا أنه باطل وكاذب تماما، لأنه باستثناء هذه الحادثة التي حصلت مصادفة تماما أن السيدة عائشة رضي الله عنها تخلفت عن الجيش الإسلامي ثم وصلت لاحقا مع صفوان، لم يكن في يد المتهمين أي شيء على الإطلاق، أي لم تكن عندهم أي شهادة ولا أي إثبات آخر. ومن الواضح أنه لا يمكن اعتبار أي اتهام صحيحا حتى يثبت، خاصة فيما يتعلق بأولئك الذين تشهد حياتهم على طهارة نفوسهم. ولكن لمزيد من طمأنة المسلمين ولوضع قاعدة مبدئية لمثل هذه الحالات في المستقبل، نزل الوحي الإلهي الذي لم يبرئ السيدة عائشة وصفوان رضي الله عنهما بإعلان هذا الاتهام كذبا محضا، بل قدم للعالم قانونا مبدئيا لمثل هذه الحوادث في المستقبل، الذي يعتمد عليه لحد كبير حفظ كرامة الأفراد وشرفهم وحماية أمن وسلام المجتمع وأخلاق الأمة. لقد بيّن سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه سبب إلصاق التهمة بعائشة رضي الله عنها، وقال: علينا أن نبحث عن الهدف الذي أراد المتهمون تحقيقه من وراء إلصاقهم هذه التهمة بعائشة. طبعا لم يكن وراء ذلك عداء شخصي لعائشة، فأي داع لأن يبغض امرأة جالسة في البيت ليس لها دخل مباشر في أمور السياسة أو القضاء أو تقسيم المناصب والأموال أو الحروب وشن الهجمات على الأقوام الأخرى أو الحكم أو الاقتصاد وما إلى ذلك، فثبت من ذلك أنه ليس هناك سبب مباشر ليعاد عائشة رضي الله عنها. إذن
فهنالك احتمالان لا غير وراء اتهام عائشة، فإما أن تكون هذه التهمة صحيحة والعياذ بالله، وهو احتمال لا يصدقه أي مؤمن للحظة واحدة، لا سيما وإن الله تعالى قد دحض من عرشه هذه التهمة الخبيثة. وأما الاحتمال الآخر فهو أن يكون هؤلاء قد أرادوا باتهام السيدة عائشة رضي الله عنها إلحاق الضرر بأناس آخرين. والآن علينا أن نفكر في الأشخاص الذين كان التشهير بسمعتهم سينفع المنافقين وكبراؤهم، وكان بإمكانهم أن ينتقموا منهم بهذه الطريقة. إن أدنى التدبير يكشف لنا أن ثمة شخصين اثنين فقط كان بإمكان المنافقين الانتقام منهما باتهام عائشة رضي الله عنها، وهما الرسول صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رضي الله عنه، إذ كانت زوجة الأول وابنة الثاني. إنهما الشخصان الوحيدان اللذان كان التشهير بسمعتهما يمكن أن ينفع بعض الناس من الناحية السياسية أو العداوة، أو بتعبير آخر كان بإمكانهم أن يحققوا بعض مآربهم بالتشهير بهما، إذ من المحال أن يرغب أحد في التشهير بعائشة رضي الله عنها لسبب آخر. وغاية من يمكن أن يرغب في التشهير بعائشة هو ضرائرها، أي أزواج النبي صلى الله عليه وسلم الأخريات، فكان هناك احتمال أن تكون ضرائرها متورطات في هذه المؤامرة ليتمكن من إسقاطها في عين الرسول صلى الله عليه وسلم ليزددن عنده حظوة. ولكن التاريخ يشهد أن ضرائرها لم يتورطن في هذه القضية إطلاقا، بل تقول عائشة رضي الله عنها نفسها: إنني كنت أعد زينب بنت جحش خصمي الوحيد من بين جميع زوجات الرسول صلى الله عليه وسلم، لأنها هي التي كانت أكثرهن منافسة لي، ولكني لن أنسى المعروف العظيم الذي صنعته بزينب، حيث كانت أكثر الناس تفنيدا للتهمة التي ألصقت بي. إذن فكانت هناك إمكانية أن يعادي عائشة رضي الله عنها ضرائرها فيتورطن في هذه التهمة إن أردنا ليسقطنها في عين الرسول صلى الله عليه وسلم وليزددن حظوة عنده. ولكن الثابت من التاريخ أنه لم يكن لهن ضلع في هذه القضية، وإذا سئلت بعضهن بهذا الشأن فما كان منها إلا أن أثنت على عائشة رضي الله عنها. باختصار، لم يكن هناك أي سبب لعداء هؤلاء الرجال امرأة، فثبت أنه كان وراء رميهم عائشة رضي الله عنها بهذه التهمة إما عداؤهم للرسول صلى الله عليه وسلم أو بغضهم لأبي بكر رضي الله عنه. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبوأ منزلة ما كان لهؤلاء أن يطالوها، إنما الخطر الذي كانوا يستشعرونه أنهم ربما لن يستطيعوا تحقيق مآربهم بعد وفاته صلى الله عليه وسلم أيضا، إذ كانوا يرون في أبي بكر رضي الله عنه خطرا يهددهم بعد الرسول صلى الله عليه وسلم، حيث كان هو الشخص الوحيد الذي أهلا لأن يكون خليفة بعده صلى الله عليه وسلم. فرموا عائشة رضي الله عنها بالتهمة لتسقط هي في نظر الرسول صلى الله عليه وسلم، فيفقد أبو بكر المكانة المرموقة التي يتبوأها في نظر المسلمين فيتبرأ ولا يكن له الحب والاحترام اللذين يكنونه له، وبالتالي لا يبقى هناك أي إمكانية ليكون هو خليفة الرسول محمد صلى الله عليه وسلم بعد وفاته. ومن أجل ذلك قد ذكر القرآن الكريم موضوع الخلافة بعد الحديث عن واقعة إلصاق التهمة بعائشة رضي الله عنها، وذلك في سورة النور. وقد ورد في الحديث صراحة الصحابة كانوا يقولون فيما بينهم في حياة الرسول صلى الله عليه وسلم إن أبا بكر هو أفضل الناس بعده صلى الله عليه وسلم، كما ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعائشة ذات مرة: يا عائشة،
لقد وددت أن أجعل أبا بكر خليفة بعدي، ولكني أعلم أن الله تعالى والمؤمنين لن يرضوا بأحد سواه، أي لن يختاروا خليفة لي إلا أبا بكر. إذن فالصحابة كانوا موقنين بأن أبا بكر رضي الله عنه هو أفضل الناس بعد الرسول محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الأجدر بخلافته. لم يكن في الفترة المكية أي إمكانية لحكومة ولا نظام للمسلمين، ولكن بعد هجرة الرسول محمد صلى الله عليه وسلم إلى المدينة قامت الحكومة الإسلامية، وكان طبيعيا أن يستشعر المنافقون بالخوف من أن يصير أحد خليفة بعد الرسول صلى الله عليه وسلم فيطول زمن الحكم الإسلامي فيهلك أي المنافقون للأبد. هكذا فكر المنافقون المعادون، لأن هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم كانت قد خيبت كثيرا من آمالهم، إذ الثابت من التاريخ أنه كان في المدينة قبيلتان عربيتان، الأوس والخزرج، وكانتا تتحاربان وتسفكان الدماء فيما بينهما دائما، وفي الأخير رأوا أن هذا التحارب قد أزال هيبتهم بين الناس، فقرروا الهدنة، فتصالحوا واتفقوا على أن يتخذوا أحدا من بينهم ملكا عليهم، وقرروا أن يكون عبد الله بن أبي بن سلول ملكا عليهم. فأخذوا يستعدون لذلك حتى أمروا بصناعة تاج لعبد الله بن أبي بن سلول. وبينما هم في ذلك إذ ذهبت قافلة من حجاج المدينة إلى مكة، وعندما عادوا ذكروا لأهل المدينة أن نبي آخر الزمان قد ظهر بمكة وأنهم قد بايعوه. فأخذ الناس يتكلمون حول دعوى الرسول صلى الله عليه وسلم، وبعد بضعة أيام ذهبت جماعة أخرى منهم إلى مكة وبايعت على يد الرسول صلى الله عليه وسلم، ورجوه أن يبعث معهم معلما يقوم بتربيتهم وينشر الدعوة بينهم. فبعث الرسول صلى الله عليه وسلم أحد صحابته معهم كداعية، فأسلم كثير من أهل المدينة. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم وصحابته في تلك الأيام عرضة للاضطهاد الشديد في مكة، فالتمس منه أهل المدينة أن يهاجر إليهم، فهاجر النبي صلى الله عليه وسلم مع صحابته، فحرم عبد الله بن أبي بن سلول من التتويج، إذ قد وجدوا سيد الكونين صلى الله عليه وسلم، فلم يعودوا بحاجة إلى أي ملك آخر. فلما رأى عبد الله بن أبي بن سلول أن إمكانية تتويجه قد تلاشت تماما استشاط غضبا، ومع أنه كان قد أسلم بالظاهر إلا أنه ظل يعمل جاهدا لعرقلة طريق الإسلام. ولما فشل في ذلك لم يعد أمامه إلا أن يتمنى وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم فيصبح هو بعده ملكا على المدينة، ولكن الله تعالى خيب أمنيته هذه أيضا، لأن ابنه كان مؤمنا مخلصا، وهذا يعني أنه لو صار عبد الله ملكا لعاد الحكم بعد موته إلى الإسلام ثانية، كما خيب الله تعالى آماله بطريق آخر أيضا، وذلك أنه بمجرد أن قام بين المسلمين النظام الجديد من خلال النبي صلى الله عليه وسلم أخذوا يسألونه عن شتى الأمور بما فيها كيف يكون نظام الحكم في الإسلام، وماذا يحدث بالإسلام بعد وفاته صلى الله عليه وسلم، وماذا على المسلمين فعله بهذا الصدد. فأوجس عبد الله بن أبي بن سلول خيفة من ذلك، ورأى أنه لن يكون له أي نصيب في الحكومة الإسلامية التي ستقوم على هذا المنوال، فأراد أن يغير مجرى الأحداث. فلما أمعن النظر وجد أنه إذا كان أحد أهلا لإدارة الحكومة وفق المبادئ الإسلامية فهو أبو بكر رضي الله عنه، وهو الوحيد الذي تتجه إليه أنظار المسلمين بعد الرسول صلى الله عليه وسلم، ويحترمونه أكثر من أي شخص آخر. فقرر التشهير بسمعة أبي بكر ليسقطه في أعين الناس وفي عين النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يزل يتحين الفرص
لتحقيق مآربه الخبيثة حتى وجدها في تخلف عائشة رضي الله عنها في تلك الغزوة، فاتهمها بتلك التهمة الشنيعة البشعة التي قد اكتفى القرآن الكريم بالإشارة إليها، ولكنها مذكورة في الأحاديث بالتفصيل. وكما قلت، كان هذا يستهدف بذلك أن يهين أبا بكر رضي الله عنه في أعين الناس، وأن تفسد على علاقته بالنبي صلى الله عليه وسلم، وبالتالي يحول دون ذلك النظام الذي كان يراه أمرا يقينيا، والذي يرى في قيامه خيبة لآماله. المنافق يرى موته بعيدا وموت الآخرين قريبا، وهذا ما فعل عبد الله بن أبي بن سلول، فرأى موته بعيدا دون أن يدري أن الموت المرير سيفاجئه في حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. كان يتمنى أن يموت الرسول صلى الله عليه وسلم ليكون له الملك بعده على العرب، لكنه وجد الآن أن المسلمين يعظمون أبا بكر رضي الله عنه لصالحه وتقواه، وأن يصلي بالناس كلما لم يأتي الرسول صلى الله عليه وسلم للصلاة، ويستفتونه في المسائل إذا لم يجدوا فرصة سؤال الرسول صلى الله عليه وسلم. فحزن عبد الله بن أبي بن سلول، فأراد أن يضع حدا لهذا الوضع، فاتهم عائشة رضي الله عنها بتلك التهمة البشعة ليكرهها النبي صلى الله عليه وسلم، فيؤدي ذلك إلى سقوط أبي بكر رضي الله عنه في أعين النبي صلى الله عليه وسلم، ويحط قدره بين المسلمين أيضا، فلا يكون هناك أي إمكانية لخلافته بعد الرسول صلى الله عليه وسلم. كتب المصلح الموعود رضي الله عنه مزيدا، وهو يذكر علاقة حادث الإفك بخلافة أبي بكر رضي الله عنه. هكذا: ترى أن الله تعالى قد بين في سورة النور من بدايتها إلى نهايتها موضعا واحدا، فأولا تحدث عن التهمة التي ألصقت بعائشة رضي الله عنها، ثم بين هدفهم الأساسي وراء هذه التهمة، وهو أن يخزوا أبا بكر ويفسدوا ما بينه وبين الرسول صلى الله عليه وسلم من علاقات طيبة، فينحط أبو بكر في أعين المسلمين، وبالتالي لا يستطيع أن يخلف الرسول صلى الله عليه وسلم. ذلك لأن عبد الله بن أبي بن سلول كان قد أدرك أن المسلمين لا يتطلعون إلى أحد بعد الرسول صلى الله عليه وسلم إلا لأبي بكر رضي الله عنه، ولو أن أبا بكر صار خليفة فلن تتحقق أحلامه بالملك، ومن أجل ذلك ذكر الله تعالى الخلافة مباشرة بعد ذكر تلك التهمة، موضحا أن هذه الخلافة ليست ملوكية، إنما هي سبب لقيام نور الله تعالى، وأنه تعالى قد تولى بنفسه إقامة الخلافة، وأن ضياعها هو بمنزلة ضياع نور النبوة ونور الألوهية، فلا بد أن يقيم الله تعالى هذا النور ويختار من يشاء خليفة، بل إنه تعالى يعد المسلمين بأنه لن يستخلف منهم خليفة واحدا، بل سيهب هذا المنصب لعدة أشخاص لكي يمتد هذا النور زمانا. فمهما أثرتم التهمة فلن تستطيعوا القضاء على الخلافة، ولن تقدروا على حرمان أبي بكر منها، لأن الخلافة نور، وأن للإنسان أن يطفئ بمكائده نورا هو وسيلة لظهور الله تعالى. قال حضرة المسيح موعود عليه السلام: هكذا تكون حالة الأنبياء أيضا، أنه عندما يطلعهم الله على أمرا فإما يبتعدون عنه أو يختارونه وفقا لما يطلعون عليه. لم يطلع النبي صلى الله عليه وسلم في بداية الأمر على حقيقة قصة الإفك عن عائشة رضي الله عنها، فذهبت إلى بيت أبيها، فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: إن ارتكبت ذنبا فتوبي. يتبين من النظر إلى هذه الأمور كم كان النبي صلى الله عليه وسلم مضطربا، ولكن لم إلى وقت معين، ولكن عندما برأها الله تعالى بوحيه وقال: الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات، عندها علم
صلى الله عليه وسلم حقيقة ذلك الإفك، فهل مس ذلك من كرامة النبي صلى الله عليه وسلم شيئا؟ كلا، ومن زعم ذلك فهو ظالم لا يهاب الله، وهذا الزعم يوصل صاحبه إلى الكفر. لم يدعي النبي صلى الله عليه وسلم ولا الأنبياء الآخرون قط أنهم يعلمون الغيب. العالم بالغيب صفة الله وحده. لو كان هؤلاء الناس مطلعين على سنة الأنبياء لما أثاروا مثل هذه الاعتراضات أبدا، فالذين يعترضون عليه قد أفحمهم حضرته. ورد أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قد أقام الصلح بين رؤساء الأوس والخزرج الذين كانت الخلافات بينهم قد كثرت. ورد في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ بيد سعد بن معاذ رضي الله عنه بعد أيام، فخرج مع بعض الصحابة يقود به حتى دخل به على سعد بن عبادة، فتحدثا عنده ساعة، وقرب سعد بن عبادة طعاما فأصاب منه رسول الله صلى الله عليه وسلم وسعد بن معاذ ومن معه، ثم خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فمكث أياما، ثم أخذ بيد سعد بن عبادة ونفر معه فانطلق به حتى دخل منزل سعد بن معاذ، فتحدثا ساعة، وقرب سعد بن معاذ طعاما فأصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وسعد بن عبادة ومن معهم، ثم خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإنما فعل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن يذهب ما كان في أنفسهم من ذلك القول الذي تقاولا، أي مرة ذهب بالأول إلى منزل الآخر، وفي المرة الثانية ذهب بالآخر إلى منزل الأول وأكل الطعام وأطعم كل منهما الآخر لكي تزول الخلافات بينهما. وهذا أيضا طريق لخلق الحب والوئام والصلح. ذكر في الروايات عدد مختلف للذين رموا عائشة رضي الله عنها بالتهمة. وفي رواية عباس رضي الله عنه أن المتهمين على السيدة عائشة رضي الله عنها كانوا 3 أشخاص. وفي رواية أخرى لابن عباس ذكر عددهم من 3 إلى 10. وقال ابن عيينة أن عددهم كان 40. وقال مجاهد أن عددهم كان من 10 إلى 15. وقد جاء عن عقوبة المشركين في واقعة الإفك بحسب رواية سنن أبي داود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر أن يعاقب بعقوبة القذف رجلان وامرأة بسبب اشتراكهم في الاتهام بالفحشاء، وهما حسان بن ثابت ومصطح بن أثاثة. قال النفيلي: قال الناس إن المرأة المذكورة كانت حمنة بن جحش. قال العلامة ماوردي: إن هناك خلافا في تنفيذ الحد في القاذفين، وقيل إن النبي صلى الله عليه وسلم لم ينفذ الحد في أي واحد منهم، وقيل أمر النبي صلى الله عليه وسلم بتنفيذ الحد في عبد الله بن أبي ومصطح بن أثاثة وحسان بن ثابت وحمنة بن جحش. يقول الإمام القرطبي: إن المعروف عند العلماء هو أنه قد نفذ الحد في حسان ومصطح وحمنة، ولم يذكر تنفيذه في ابن أبي. قال سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في إحدى خطبه: جلد 3 أشخاص بسبب اتهامهم السيدة عائشة رضي الله عنها، بمن فيهم حسان بن ثابت وكان الشاعر الأعظم للنبي صلى الله عليه وسلم، ومصطح وكان عم عائشة رضي الله عنها وابن خالة سيدنا أبي بكر رضي الله عنه، وكان رجلا فقيرا ويسكن بيت أبي بكر رضي الله عنه ويأكل عنده، وكان رضي الله عنه يجهز له اللباس. والثالثة كانت امرأة عوقبت معهما. ويقول المصلح الموعود رضي الله عنه في تفسير الآية 36 من سورة النور في ذكر جلد ابن سلول: لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، أي الذين رموا السيدة عائشة رضي الله عنها بالتهمة عوقبوا ب80 جلدة. ثم قال: والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. الذي كان رأس الفتنة أي عبد الله
ابن أبي بن سلول، فلن نكتفي بجلده فقط، سنعذبه أيضا. فبحسب هذا الوعيد عوقب عبد الله بن أبي بالجلد، بل عذبه الله أيضا، ومات في حياة النبي صلى الله عليه وسلم بعذاب شديد. تنتهي هذه الأمور هنا. وفيما يتعلق بجلسة الجماعة في ألمانيا، أود أن أقول فقط إن المشتركين فيها بمن فيهم أولئك الذين لم يشتركوا الجلسة من قبل بل حضروها لأول مرة قد أعربوا عن انطباعات إيجابية للغاية، وأظهروا سعادة كبيرة، وأشادوا كثيرا بالأجواء السائدة هنالك. وصلت رسالة التعاليم الحقيقية للأحمدية والإسلام إلى ملايين الناس عبر وسائل الإعلام والأخبار. فمن هذا المنطلق تكون الجلسة وسيلة عظيمة لتبليغ الدعوة، بحيث لا تصل دعوة الجماعة والإسلام إلى مكان لا نستطيع إيصالها إليه. نسأل الله تعالى أن يحقق نتائج طيبة وبعيدة المدى للجلسة، وأن يوفق الأحمديين للاستفادة منها دائما بشكل حقيقي. كونوا منتبهين إلى الدعاء أن يكرمنا الله دائما بفضله ورحمته. في النهاية سأذكر مرحوما وسأصلي عليه الجنازة إن شاء الله، وهو الإمام محمد بيلو الذي كان من السودان وقد توفي قبل بضعة أيام. إنا لله وإنا إليه راجعون. كتب رئيس الجماعة في السودان عن قصة مبايعته كما يلي: في عام 1966 جاء إمام أحمدي من نيجيريا اسمه عيسى عبد الله بن ليل ضيفا عنده، وبلغ أهل القرية دعوة الجماعة. فكان المرحوم الإمام محمد بن بيلو أول من حظي بتوفيق البيعة. في تلك الأيام لم يكن الاتصال ممكنا من السودان مع المركز أو الخليفة، ومع ذلك ظل هؤلاء الإخوة الأحمديون ثابتين على الأحمدية بإيمان راسخ مع مواجهتهم معارضة شديدة. كان الإمام محمد بيلو يؤم الأحمديين في الصلاة، حيث كان الأحمديون قد بنوا مسجدا أحمديا بسيطا شبيها بكوخ من القش والأعشاب، فأحرقه غير الأحمديين وطردوا الأحمديين من القرية. فهاجر هؤلاء الأحمديون جميعا إلى الجنوب، فبنوا هنالك أيضا مسجدا صغيرا من القش والأعشاب. واجهوا المعارضة في هذا المكان أيضا، حيث قام المعارضون بحرق مسجد الأحمديين وطردوهم. ذهبت مجموعة من هؤلاء الأحمديين بعيدا من هناك، والمجموعة الأخرى ذهبت إلى مدينة دوأم، وكان الإمام بيلو من بينهم. هناك أصبح هؤلاء الناس ضيوفا عند عبد الله بن عوض قاسم الذي كان مدير جامعة بخت الرضا، ولكن عائلة المدير عارضت هذا الأمر وطردت الأحمديين من هناك. طرد هؤلاء المساكين من هناك أيضا. أخيرا قرروا الذهاب إلى الإمام عيسى عبد الله بن ليل في نيجيريا الذي كان سببا في اعتناقهم الأحمدية، وهكذا انطلقت قافلة هؤلاء الأحمديين الفقراء مع زوجاتهم وأطفالهم راكبين الحمير والحيوانات، وأكثرهم سافروا سيرا على الأقدام متجهين إلى نيجيريا. لم يكن لديهم أي زاد للطريق ولا أوراق التأشيرة أو غيرها. كانت صعوبات السفر كثيرة. نعم، كان لديهم فقط ثروة الإيمان. حافظوا على إيمانهم وواصلوا مشوارهم بالحماس والعاطفة نفسها، ولم يتخلوا عن دينهم قط. أخيرا وصلوا إلى نيجيريا وبقوا هناك مع الإمام عيسى بن ليل لمدة 13 عاما. بعد ذلك نصحهم الإمام عيسى بالعودة إلى السودان بناء على رؤيا رآها، ولكن لم يعجبهم هذا الأمر، فقال لهم الإمام عيسى إن هذا أمر من ربنا، فوافقوا على العودة إلى السودان على مضض. كان قد أخبر الإمام عيسى في المنام أن هؤلاء الناس سيعودون إلى السودان بعد 3 سنوات، فعاد هؤلاء المهاجرون الأحمديون إلى وطنهم فبعد 3 سنوات، وعاد الإمام محمد بيلو قبل غيرهم. استقر هؤلاء الناس أولا في قريتهم كنيزة في السودان، وذلك في عام 2010 بعد عودتهم إلى السودان. في تلك الأيام ظهرت للعيان في نيجيريا عصابة تسمى بوكو حرام. لو كان هؤلاء الأحمديون السودانيون في نيجيريا في ذلك الوقت فالله أعلم كيف كانت هذه العصابة ستعاملهم. فأدركوا عندئذ ماذا كانت الحكمة الإلهية الكامنة في عودتهم من نيجيريا. وعند عودتهم إلى كنيزة واجهوا معارضة شديدة مرة أخرى،
وقد حرق مسجدهم الصغير الذي كانوا قد بنوه. تعرضت منازلهم للهجوم ورفعت دعاوى قضائية ضدهم وطردوا من القرية مرة أخرى. ثم بدأت الحرب الحالية حيث ساءت الأوضاع في جميع أنحاء السودان ولم يعد أحد في مأمن. تفرق هؤلاء الأحمديون أيضا في مناطق مختلفة من السودان للحفاظ على حياتهم وطلبا للأمان، وحتى الآن يعيشون حياة ضيق وفقر في أماكن مختلفة. نسأل الله تعالى أن يرفع درجات المرحوم ويغفر له ويقوي إيمان بقية الأحمديين. نسأل الله تعالى أن يغير أحوالهم أيضا إلى الأحسن. وكما قلت هناك فساد كبير منتشر في البلاد، نسأل الله تعالى أن ينهي هذا الفساد وأن يرحم هؤلاء الناس ليؤدوا حقوق بعضهم بعضا، ليكونوا مسلمين يؤدون حق الأخوة الإسلامية، وليزيل الله الفساد في الحكومات الإسلامية كلها، ويوفق الأحمديين للعيش حياة سلام وطمأنينة حقيقية. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.